الفنان هاني رمزي يحضر فرح للجن في اسكندرية. ايه هي حكاية شقة الدور الرابع دي؟ تفاصيل مثيرة واحداث غامضة في قصة النهاردة. استنونا بعد الفاصل. الفنان هاني رمزي بيقول انه في بداية مشواره الفني او بداية شغله في المجال ده كان عنده عرض مسرحي في اسكندرية، بس في الوقت ده ما كانش عنده مكان يبات فيه هناك. بدأ يدور على مكان وفعلا لقي سمسار وقال له على شقة في منطقة رشدي. طبعا هاني رمزي ما صدق وراح مع السمسار يشوف الشقة دي. في بداية دخوله للعمارة اللي فيها الشقة هاني ما كانش مرتاح من جواه، وفتح السمسار الشقة وهم داخلين هاني بيقول انه حس بقبضة جواه، بس شاف الشقة لقاها معقولة وتناسبه على الفترة القصيرة اللي هيقعدها، وقال للسمسار تمام. السمسار اداله المفتاح ومشي. هاني قعد يلف في الشقة يشوف محتويات الشقة ايه وايه اللي فيها. المهم عدى اليوم وتاني يوم كان الخميس، كان عنده عرض مسرحية. راح العرض ورجع الساعة 3 بالليل. راجع طبعا تعبان جدا من الشغل ومن عرض المسرحية. دخل اخد دش وراح على الأوضة وقعد على السرير علشان يبدأ ينام، بس قبل ما يغمض عينيه سمع حاجة غريبة. سمع صوت طبل وزمر وأغاني. طب في الوقت ده ازاي؟ الساعة 3 بالليل. صوت الأغاني والطبل كان عالي. هاني قام من مكانه وعايز يعرف الصوت ده جاي منين في الوقت ده. فتح باب الشقة وخرج. لاحظ ان الصوت جاي من الدور الرابع اللي فوقيه. فكر ان الناس اللي فوقيه عندهم فرح. قفل باب الشقة وقال اطلع اسلم عليهم واتعرف عليهم وبالمرة ابارك لهم. بس كان في حاجة غريبة، وهو طالع على السلم ما كانش فيه اي زينة او اي حاجة تدل ان فيه فرح. طلع وقف قدام الشقة اللي جاي منها الصوت وخبط على الباب. الباب اتفتح شوية صغيرين، ومن الشوية الصغيرين دول ظهر شخص لابس نظارة عدساتها كبيرة قوي. هاني يسلم على الشخص ده وقال له وحضرتك عندكم فرح النهاردة؟ الشخص ده رد عليه بعجرفة وقال له يا فندم في مشكلة؟ هاني اتوتر وحس بالإحراج وقال له لا ألف مبروك، وبدأ ينزل على السلم وهو بيقول لنفسه فرح ايه اللي بيقعد دلوقتي ده؟ المهم نزل دخل شقته تاني. بعدها بأسبوع كان يوم الخميس برضه، وهاني راجع من عرض المسرحية في نفس الوقت تقريبا، وقبل ما يفتح الشقة سمع صوت الطبل والزمر والأغاني جاي من نفس الدور تاني من نفس الشقة. استغرب وقال لنفسه ايه ده؟ هو كل خميس عندهم فرح؟ المهم هاني فتح باب شقته ودخل علشان ينام، بس الصوت كان عالي جدا لدرجة انه مش عارف ينام. قام فتح باب شقته وطلع فوق للدور الرابع تاني علشان يشوف ده ايه، فرح تاني ولا عيد ميلاد ولا ايه ده. وفعلا طلع وخبط على نفس الشقة ونفس الراجل فتح له. الراجل قال له انت تاني؟ هاني اتوتر وقال له انا اسف بس انتوا كل خميس عندكم فرح؟ الراجل رد عليه بنفس الطريقة وقال له يا سيدي عندك مانع؟ طبعا كل الأحداث دي بتحصل وهاني ما يعرفش الحقيقة المرعبة اللي هنشوفها لحضراتكم في آخر القصة. المهم هاني رد عليه بنفس التوتر وقال له لا. راح الشخص ده قافل الباب في وش هاني، ويجي الأسبوع الثالث يوم الخميس برضه ويسمع نفس الطبل والأغاني زي كل أسبوع. هاني قال لنفسه لا، الحكاية كده بقى مش حكاية فرح. طلع للشقة تاني وخبط، بس المرة دي مفيش حد بيفتح. الباب كان فيه إزاز شفاف. هاني بص من الإزاز لقى حد جوه الشقة ووقف قدام الباب. هاني رجع يخبط على الباب تاني وأصر إنه يكلم الراجل، ومع تخبيط هاني المستمر الراجل فتح الباب فجأة وقال له في إيه يا جدع أنت؟ ما تسيبنا في حالنا أحسن لك. وراح قافل الباب في وش هاني. هاني كان مستغرب جدا من اللي بيحصل. تاني يوم نزل لبواب العمارة وقال له بقول لك ايه، هما الناس اللي فوقيه في الدور الرابع دول بتوع افراح ولا ايه؟ اصل كل يوم خميس بسمع صوت طبل وزمر واغاني ودوشة عندهم. البواب اتردد شوية في الرد على هاني وبدأ يهرش في دماغه. قال له بقول لك ايه يا بيه، هما يومين 3 اللي انت قاعدهم، استحمل شوية وخلاص. هاني سمع كلام البواب ومشي. هاني وهو ماشي قابل السمسار اللي جايب له الشقة. لقى السمسار بيقول له انا كنت عايز اطلع الشقة. فقال له ليه تطلع الشقة؟ قال له عايز اعد الشوك والاطباق والمعالق علشان صاحب الشقة عددهم ومضين عليهم. وهنا هاني فتح موضوع الشقة اللي في الدور الرابع ده مع السمسار. السمسار استغرب وقال له جيران مين اللي فوقيك؟
مفيش حد ساكن فوقيه. وهنا كانت صدمة كبيرة لهاني من الكلام اللي قاله السمسار. قبل ما الراجل يمشي هاني مسك ايده وقال له لا تعالى انا عايزك، واخده وطلعوا الدور الرابع. وهنا كانت صدمة هاني اكبر لما لقي الشقة فعلا مقفولة وفاضية ومفيش فيها حد. والسمسار قال له يا بيه مفتاح الشقة دي معايا وانا ما اديتوش لحد لان الشقة فاضية بقالها فترة. والسمسار مرضيش يحكي حاجة اكتر من كده. هنا هاني قرر انه يسيب العمارة كلها ويمشي، بس وهو ماشي شاف سوبر ماركت مواجه للعمارة فقال يسأله على موضوع الشقة دي. هنا الراجل صاحب السوبر ماركت صدم هاني للمرة الثالثة لما حكاله قصة الشقة ديت. قال له الشقة ديت كان فيها فرح كبير، الفرح ده ولع بالمعازيم كلهم، ومن ساعتها صوت الطبل والأغاني بيظهر كل يوم خميس في نفس الميعاد اللي قام فيه الحريق في الفرح. دي كانت قصة الفنان هاني رمزي مع شقة الدور الرابع في منطقة رشدي في الإسكندرية. لو عجبتكم الحكاية شاركوها مع أصدقائكم على مواقع التواصل الاجتماعي الأخرى، وما تنسوناش من دعمكم لينا بعمل لايك للفيديو والاشتراك في القناة، واستنونا في حكاية تانية جديدة من حكايات مع الناس. ومع الناس عشنا حكايات مع الناس. قناة كل الناس.